ماما. نعم. والوالده قلباتك الشمس. راني انت. دابا دخلنا عليك بالله، دابا شفتونا الاكادير كصراحه كلا لينا عمي عبدو بكريه مخيرة، الدار كبيرة تبارك الله جديدة، من زهركم طحتو في الدار جديدة ب la piscine بكل شيء من منيتو على الله، ولكن انا راه ما عجبنيش الحال. إيه اختي ما حمدتيش الله، اش غادي ندير لك؟ راكي في نعمه تحسدين عليها. واش شتي دابا انا كون عطيتهم ليا فلوس ونفرح كثار ما تعرضوا عليا. راكي فلوس. وعطيني الفلوس وشدي الدراري وانا حقي عطية ليا ناشف، وخليني نمشي نعيش الحياة انا وراجلي الراس في الراس. نعطيك الفلوس وشد الدراري من فوق. يا ودابا عيب، دابا الا لقيتيني فرحانة ونشطانه عيب. الا ما شدتيش معاك مع وليداتك وراجلك معاك. ودابا انا الا جيت اختافرت مع راجلي انا وياه بوحدنا وعطيتيني زدتيني الفلوس والحياة السعيدة وشديت هذوك الدراري عندك. لا اختي الحياة السعيدة مع وليداتي، عمري خليتك انا وسافرت الحياة السعيدة. الحمد لله وشكرا. شفتك دابا انا كنت ناسه مقلوبة قلبي الشمس تكيا نتصنت. بغيت نعصبك زعما ياك مريضه الله. ولا راه في قلبي دابا راه ضرتني في قلبي دابا. سيري بعدي مني الله يرحم لك الوالدين، سيري تصنتي العظام، سيري بعدي مني. ما كتبغيش الحقيقة ياك، الحقيقة صعيبة ياك. صعيبة على كراني. شدتني الضحكة كاع ما كنبغي نضحك انا، قالك صعيبة على كراني. نوضي نوضي، عرفتي غنديري؟ نوضي اختي نوضي، خنجمعو سكاننا ونمشيو كاع بالناقص. اويلي راجلك حاط زبالة د الفلوس، عمي عبد الوهاب حاط الزبابل ديال الفلوس، ها انتم خرجوا لي نصيبي منها. علاش؟ ونمشي لقنت اخرى انا رخيص. سيري للبحر. البحر فابور ديال سيدي ربي. هذاك هو. سيري رميتي وتزاحمي وديتي كاع برما وكسكس. ودابا انا اللي جايباني هنا ومخلياني لابسه البوركيني، وملي كنقول لك نعوم كتقول لي تسناي تيخوى la piscine. خاوي la piscine دابا تا يكونوا خاوي عاد هبطي تعومي. ها هو خاوي. يلاه واش انا دابا شارفه على قدي وعلى كبري 37 عام عدي وتقولي لي وقتاش نوض وقتاش ما نوضش. دابا الاصل كتبقى تصنف اللي كبر منها والديها ولا اللي كبر منها. الوالدة راه حقره، هذه حقره. حقره والو. هذا دابا la piscine خاوي ونقي، نهبط نعوم مع وليداتي ونطلع. دابا نوضي الا بغيتي. ولا انا الا هبطت راه كنبغي بحال دابا هنايا راه كنبقى في الماء جوج سوايع ثلاثة، ملي عمر تقول لي طلعي ثاني. لا اختي لا لك راه انت لا عمر انت طلعي لراسك. ولاش نطلع لراسي اختي؟ وصافي انا حكمتي فيا 20 عام تزوجت، خليني ندير اللي بغيت. الا ما كنتش غندير اللي بغيت طلقيني، خليني نمشي انايا نسافر انا بوحدي انا وراجلي، انا مالي. ما حدي في الدنيا ولا حاكمه في والدي، كوني هانيه في راسك. الام راه واخا كيكبروا ولادها يولوا عندهم 50 عام يطول الله العمر، كتبقى تشوفهم ديما صغيرين. لا اختي انا ما نتقبلش انا تحكمي فيا كالرضاش. لا قبلها لك انت. نعم تقبلتي شي حاجة تيجبناك la piscine وما تقبلتيش، راه تقبلي كلامي. وهادي وحده اخرى زوينة ما شافتش امها مسكينه، كانت مريضه زبلت من الموت، يلاه ولات شوية وجايباها ومسافره بها وفرحانه بها. وهذا الجو ساهم في العلاج ديالي مع وليداتي قدامي. ما شفتي انت غير الفلوس. وما الفلوس اختي ما زويناش الا درنا الجليجه وخزناها ماشي ديالك. ما تبقايش تقولي لي شي هضره ماشي ديالك. انا اختي عييت، انا غنوض نجمع حوايجي دابا صافي. الله يعاونك بسلامه. انا اختي مشيت كاع في حالاتي ما على هذا الشيء كامل صافي. جمعيتها ولادك ديهم ما تخلي لي حتى حاجة. سير اختي نتمتع انا وراجلي ونعقلوا على راسنا. مالي انا مسافرة معايا قوم عباد الله. بنتي على حقيقتك وبنتي على حقيقتك. الله يعاونك.